السلام عليكم. عرفتي شحال خايبة تكون بوغوصو زوين ولكن مكحطع لك. المهم نقدم لكم راسي، سميتي رضوان، دري عادي عايش مع الدار، ناس بساط ولكن خوكم ناضي، العوينات خضرين، طويل 190، العمر ديالي 22 عام، القراية طبنا فيها باك بليس دو، مي هما كيطلبوا عندنا باك بليس اش عندو، الله يصوبو صافي الحقدة. انا ساكن في درب كازا سباتة، حي شعبي. خويا الكبير حرق الالمان، بقيت انا اللي عند الدار والخوادرية الصغيرة. المهم طولت عليكم، صباح الخير، صباح بحال ديما، صباح المسومرين، صباح تقطار البرارد. الوالد كينشفو مع شقيفات، الله يعفو. غسلت وجهي ويلا غنريح، تا كنسمع شي حد كيعيط، وردوان وردوان. ناري شكون هذا؟ اش باغي؟ طليت كيبان لي عشيري السيمو، عشرة الطفولة. من نهار حليت عيني وانا كنشوفو. عرفتي هو من داك النوع اللي كيقول لك لما كانت قهوة كحلة وقوير روات ما نحلش عيني. هبطت عنده وقال لي فين الكلب باقي حي؟ قلت لي لا مات، هذا اللي نزل عندك راجل امك. كنضحكوا حنا عندنا الضحك بحال هكا. قلت لي قول اش جابك الصباح هذا وناشط، اش كاين؟ لقيتي خدمة ولا شنو؟ ويقول لي لا صاحبي، لانيف تاعي اليوم وصاحبتي دايره ليا في القهوه في عين الدياب، وراك عارف الفلوس عندها زايده نغزه، دير المزيان وبغيتك تجي. قلت لي ويلي، ديك صاحبتك المعنكشه ثقافيا وغتجيب دوك صحاباتها البعكاكات ودوك لي زامي ديولها اللي كيهضروا بيديهم رطبين. لا لا اسمح لي يا خويا ما نمشيش، غنولي غير مفرقع شي واحد. ويبدا يطلب خويا تا وكدا وهادي وهادي. صافي شفتو لصق، قلت لي حيد العشيه نكون تما. مشى وطلعت للدار، ريحت وشاد تالي نجيب بيه الوقت بما وصل الحال. المهم دبرت باش غنمشي، واحد 30 درهم لا غلى على مسكين. والكادو بغيت نجيب لي الساعة، ولكن بانت لي ما كاين محسن من الساعة اللي تلاقينا فيها. المهم جات العشية، طلعت لبست الحطة تاني، واخا الشمور الحطة ضروري. ولونطريمة حقا راه شي حاجة في الدم، الفيرما هي هاديك الحمد لله. رشيت بارفان وهبطت نشد الطوبيس، وفي الروتور مع الليل يلا تقديك 30 درهم في الطاكسي صغير. طلعت ريحت الكونترول طلعوا، قلت لهم سميت واحد دري ولد درب معاهم. صافي وما يقلبوا عليا. صافي وصلت، مي حطني شويه بعيد. صافي غنجيب على رجلي. تميت غادي وسط الفيلات والدروبه خاوين، شويه تيبان ليا واحد وقف على واحد جوج. يلا نزلوا من الطاكسي وباغي نشر ليهم الصاك. ناري قفرها، نشوف زعما هاد الشي انا نموت وما نشبعش من العصا تاع الشفاره. المهم دورت وجهي، هزيت واحد جوج طريطوارات وحجرات، مع هو هز المضى باش نهيب عليه. المهم تميت قاصدو وشيرت باللولة، ناري زقلتهم، ولكن القوشية عندي ثقة ما كنزقلش. شيرت على الاول جات لي في كتفو، طاح وانا نتلاح عليه. بقيت كندخل ليه ما عرفتش كيفاش وين غزني بالموس. الحاجة الوحيدة اللي عقلت عليها هو غادي كيجري، والدرية غوتات وشدت لي راسي. كانت زوينة، بيضة وعينيها وحجبانها كحلين وشعرها كحل، زوينة بزاف. ولكن غيبت. المهم فقت لقيت راسي في السبيطارات ودايرين بيا التيوات وداك التخربيق.
مي ما قدرتش نتحرك، والوالدة والوالد واختي الصغيرة وواحد البنت، ولكن ما عرفتاش، كانت مدورة ظهرها ورزاج. صافي رجعت نعست شوية، فقت لقيت راسي خرجوني من ديك البلاصة وطلعوني. فقت في الدوخة وعيان مطحطح، وحدايا الوالدة كتبكي. شديت في يديها وانا نقول لهم اش واقع، وهي تبدا الوالدة بدات كتبكي. خرجوها وجا الطبيب. جا الطبيب قلبني، قال لي راك دابا شويه وانت راك درتي شي 3 العمليات، والحمد لله قدرنا نقدوك. ناري شاتشي يا سيدي ربي. شويه تما داخله واحد البنت، ما عرفتش فين شفتها، جاتني بحال فايت شايفها، ولكن ما قدرتش نتفكر. حطات يدي على راسي وفحال مخلوعه، قالت لي على السلامة رضوان، وشدات لي في يدي وعيط ليها الطبيب. دوا معاها ومشات، وانا كنشوف ما فاهم والو. شويه وهي تم جايه عاوتاني، ولكن لون وجهها مخطوف ومخلوعه، وهي تقول لي يا رضوان كاينه شي حاجه خاصك تعرفها. قلت لها وي قولي، ولكن بلاتي شكون انتي؟ قالت لي انا هي البنت اللي كان غادي تسرق لها الصاك، وكون ما تدخلتيش ما عرفت شنو كان غيوقع، وسميتي فاطمه. وانا نضحك لها في وجهها وهي تزنق، وقالت لي المهم فاطمه قصه طويله من بعد نعاودها لك. المهم عيط لي وفاء كيف كيعيطوا لي صحاباتي. قلت لها فاطمه شكون هاد الحمار اللي سماه هاد الزين كامل؟ علاش سماو فاطمه؟ انا بغيت ليه اللقوه. ناري على صوية الخوت. صافي صحيت. شكون قال لكم مريض؟ بلع ماما مريض. هادشي قلتو في خاطري بطبيعة الحال. قلت لها انتي هاديك، مرحبا متشرفين فاطمه. وانا نبدا نضحك، وهي قالت لي صافي قول لي بغيتي واللي عجبك، وفحال تقلقات. قلت لها لا كنضحك. وفاء قولي لي شنو كاين؟ قالت لي اولا شكرا على اللي درتي على قبلي، وانا مستعده ندير اي حاجه ونعطيك اي حاجه غير طلب. قلت لها كيفاش؟ ما فهمت شنو بغيتي تقصدي. بنت الناس، انا داكشي درتو حيت النفس فيا وما باغي منك والو، ونزيدك داكشي كنشوفو واجب، واي واحد تحط في بلاصتي كان يدير نفس الشي، فلا داعي لهاد الشي. ولا كان فراسك تعطيني فلوس غير خليهم عندك، وانا قانع بهادشي اللي عندي، ويمكن لك تمشي. كلمة شكر تكفي. تفضل بنت الناس. وهي تقول لي لا رضوان ما تفهمنيش غلط، انا قلت لك كان فاش نقدر نعاونك مرحبا كي عاونتيني، وماشي اي واحد يمكن ليه يدير داك الشي، والرجله فحالك وعندهم النفس قلالو. ناري فاش قالت لي هاد 2 كلمات صافي وليت كنبغيها خويا. انا صافي دقات القلب تزادو وانا نقول لها شكرا. ولكن قبيله فاش جرك الطبيب شنو قالك؟ وهي تبقى تشوف وسهات. جرات الكرسي حدايا وشدات في يدي. قالت لي يا رضوان هادشي اللي غادي نقول لك صعيب شويه، ولكن خاصك تفهم باللي لقيت لك الحل، وغادي نتكلف ونمشي انا وياك لفرنسا تعالج. قلت لها شنو بلاتي كيفاش فرنسا وتعالج؟ على شنو واقع ليا؟ دوا وفاء شنو كاين؟ قالت لي يا رضوان انت خاصك تركب واحد لاباراي في القلب، لحقاش وسط العمليه وقع مشكل، وهادشي كيدار على برا، ولا ما درتيهاش راه غتكون معرض في اي لحظه للموت. ناري يا ربي هادشي، واش كتضحكي معايا ولا كتفلاي عليا؟ اختي نوضي سيري فحالك،
اش باغا عندي؟ انتي السبب فهادشي، خرجي عليا. قالت لي يا رضوان انا بغيت نعاونك. قلت لك سيري في حالك. مشات خرجات وانا مرفوع كنشوف ما متيقش هادشي. علاش سيدي ربي علاش هادشي؟ صافي داك النهار داز تفكير وعالم بيا غير الله. كنت بخير توليت في طيح هادشي. اش داني يا ربي؟ داز النهار والليله في التخمام. صباح الصباح جات عندي الوالده والوالد وصاحبي ايوب، بقاو داوين وانا مرفوع. كانت خاصاني خدمه ونكون حياتي، ولات خاصاني حتى الصحه. شويه تدخلات هي عاوتاني، يلا بغات تقول السلام وانا نقول لها اش جابك انت هنا؟ سيري الله يعاونك. وينقز الوالد قال لي يا رضوان اش هادشي كتقول؟ كون ما كانتش هاد البنت كنتي غتكون ميت. راهي اللي تكلفات لك بالعمليه، الله يجازيها بخير، الله يرحم لها الوالدين. صافي انا ما بغيتش نشوفها، وهي تبان ليا بحال الا شدتها التغرغيره، ولكن انا ما بغيتش نعاود نشوفها حيت كنشوفها هي السبب. صافي مشات ووصلات العشيه. جا الطبيب وقال لي غدا راه يمكن لك تخرج، مي راه فراسك خاصك دير العمليه في اقرب وقت. قلت لي شكرا وعيرتو في خاطري. مشى عاوتاني الصباح والليل في التخمام. صافي ولا كلشي في عيني ظلام، ما حسيتش براسي تحليت عيني. بان لي الصباح والوالده حدايا مسكينه وكتحك ليا في راسي. شويه جا الطبيب قال لي دابا يمكن لك تخرج. صافي جمعوا الدار داكشي وخرجنا. وصلت للدار، دخلت لبيتي وسديت عليا وبقيت كنشوف في تصاوري في لاصال والدبلومات. ما حسيتش حتى الدموع طاحوا ليا وبديت تنبكي. كنشوف في راسي وكنشوف في اختي والوالدين ديالي. صافي دمرت. الوالده جابت لي الماكله والدواء، ما بغيتش ناخذهم، بقات معايا تكليت شويه. المهم داز يومين فحال هكاك، كنتحرك كنتعقر وكتشدني واحد النخسه في قلبي، النفس ما كتبغيش تطلع ليا. وصل النهار الثالث وانا في بلاصتي، شويه كنسمع الدقان. شكون؟ شويه كتدخل وفاء. قلت لها شنو بغيتي تاني؟ قالت لي يا رضوان سمعني. قلت لها لا ما غنسمعكش. صافي وفاء سيري. قالت لي ما غنمشيش. تعصبت وما حسيتش براسي تبغيت نوض وانا نطيح، وهي تلاح شدتني. ما فهمت والو، عيني قراب لعينيها. ما نكذبش، حسيت بحال كلشي وقف. بقيت تنشوف وعينيها بحال كانت كتبكي ومغرغرين. صافي قربت منا بزاف، داكشي تاع الافلام، وانا نوعى. طلقت منا وجلست وانا نقول لها وفاء سيري صافي، وهي تقول لي يا رضوان قطعت البي لينا بزوج وريزيرفيت لك في السبيطار، وبعد غدا خاصك توجد راسك باش نمشيو. قلت لها كيفاش غنمشيو؟ شفتك وليتي كتفصلي وتخيطي في حياتي كما بغيتي. سيري في حالك اختي، انا ما باغي والو، باغي نموت. سيري خرجي ولا غندير شي حاجه في راسي. صافي مشات وجلست انا كنفكر وكنبكي، ولكن كل ما كنفكر كنتفكر اللقطه تاع عينيها حدا عيني. اش هادشي؟ صافي داز النهار، الغد جات وجريت عليها. وصل النهار اللي قالت لي فيه الطياره، وهي تدخل عندي الوالده والوالد وهي واختي الصغيره. يلا بغيت ندوي، وقال لي الوالد رضوان الا كنتي بصح بغيتي تمشي سيره ولدي تشافى. ماماك جمعت لك كلشي، شوف شنو تهز وسير تعالج ولدي، ورا وفاء غتكون معاك.
صافي ما لقيت ما نقول، وانا نقول لها معاش الطياره. قالت لي 4 الصباح. قلت لها واخا سيري، فاش يقرب الوقت جيبي ما جمعت داكشي. هي هاديك جمعت شي تويشيات، عيطت لعشيري ايوب، سلمت عليه ووصيتو على الدار والخوادريه. صافي لحقات العشيه وجات وفاء هزتني بالطونوبيل، شدينا الطريق للمطار، وصلنا وريحنا شويه كنسمعو باللي الطياره غادا تخرج. هي هاديك توجهنا للاستقبال، داز كلشي مزيان. شدينا الطريق بالليل، انا كنفكر في هادشي وهي بغات دوي معايا، مي انا قلت لها بلاش، انا جاي على قبل والديا صافي. وهي تسكت. شويه نعسات لي على كتفي، بغيت نوضها مي ما جاتش. بقيت كنشوف فيها شويه، ما حسيتش كيفاش حيت لها شعره من فوق وجهها، وبقيت كنشوف فيها بحال شي ملاك ناعسه. سبحان الله تنعست انا. المهم شي 3 السوايع وصلنا، مع بغيت نهبط وهي تشدني ديك التنخيصه، فحال حسيت بشي حاجه غتوقع، وضرب فيا واحد البرد زوين. ولكن حاس باللي بزاف تاع الحوايج غادي يوقعوا في هاد البلاصه.